الخير. الخير. نادية؟ Oui. واو سوبر، انا سعاد، هضرك عليا عصام. اه، انت اللي تخدمي معاه؟ Voilà، ايه. Il t'a expliqué un petit peu le clip واش حنديرو et tout؟ شويه، mais شوفي، كاين حاجه، انا عمري ما درت les clips. ما تخافيش، وش بيك؟ رانا هنايا نعاونو كامل، تخافيش، خموس عليك. الله يسلمك. عندك واحد ال rôle يهبل. شوفي، la scène تبدا مظلمه، musique d'angoisse، الخلايع، ال suspense، حاجة جديدة top كيما نحبو حنايا. انت راكي تجري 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 وزوج موراك هم يتبعوا فيك مسلحين. راكي تجري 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 تجري، هما موراك هم يتبعوا فيك. راكي هاربة، خايفة، تبكي، تخبعي لهم، يعاودوا يصيبوك، والناس هي تجري، البكاء، العياط، السكات، الغمة. انت راكي هاربة، هما موراك هم يجروا، انت تجري، هما يجروا، انت تجري، خلاص ما عندك وين تروحي، هم صابوك. يجيك واحد face à face، يقرب لك شوية شوية، انت راكي خايفة، يجبد ال pistolet تاعو، واش عجبك الكليب ها؟ هذا ماشي كليب، هذا فيلم. كي عجبك هي وما فيها، وما تنسيش le titre تاع la chanson Made in. يا بنت بيقولك ابوكي ما تطلعيش في الايام. Made in Algeria. وكانك يوم غدر. À la guitare, Faisal. Et le chanteur, Baptiste Louet. Au concert de Rock Boys. Guitare solo, Mourad. À la guitare, Faisal. À la batterie, Kamal. On commence avec un titre, Bad Foundation. تسلامي معاهم، c'est facile. خوك ما يقولكش حاجة ماشي je sais، mais ما نقدرش نصوتي كيما هو. شوف، دير شوية courage، essaie. شوف خوك عندك حياة وسيك شيء. ندير حل، ندير انا ليندا حل، على بالي بلي راك هنا. S'il te plaît، حل الباب. وش جابك؟ خليني ندخل. تجي هنا؟ 9 دقيقة، خليني ندخل نهضر معاك. واش قلت لك؟ كي قلت لك ما تزيدش تجي لهنا، واش كان بيناتنا؟ خلاص، ما كان والو، واش جيتي ديري؟ ما جيتش على جالك، جيت باش نقولك بلي راح يقتلوك. سمعتهم اليوم الصباح كانوا يهضروا عليك. خليهم يقتلوني بعد، ما تدخليش روحك، parce que ما تعرفيهمش. انت راكي هنايا، هما من تحت يتبعوا فيك. نعرفهم خير منك، على خاطر انت اللي رميتني عندهم بسبابك. وش بيك؟ علاش وليت كيما هكذا؟ انت واش راك خاسر مثلهم؟ الطفلة وهني روحك. تعاوديش هاد الكلمة هادية، ليش تهضري على هذيك الطفله؟ الطفلة ما يدوهاش وما يشوفوهاش، même لو كان نعرف نموت، فهمتي؟ تحبها؟ قول بلي تحبها. اسمعي، راني نقول لك الطفلة ما يشوفوهاش وما يدوهاش parce que ما يستاهلوهاش. ما يستاهلوهاش، ها؟ تسمى انا نستاهل؟ لو خليت رميتني عندهم تمسخرت بيا كي البهيمة ولا الشح فيا، نستاهل هذاك الوقت؟ اسمعي، هذاك الوقت كنت صافي، toujours le même، ما تبدلش. هما كمان انا ما تبدلش، على بها راني هنا هاد الكلمة، parce que على بالي بلي راك en danger. برا، خرجي، ليش نشوفك؟ صاي كرهتك، بعد بدي نكرهك، وخرجي برا. Pardon، كمل. راني خارجه parce que je sais que c'est la dernière fois اللي نشوفك فيها. ربي يحفظك. خرجي، امشي. علاش هكذا دايرني يا نادر؟ وعلاش راسك خشين دايما ما تبدلش؟ بصح نحلف لك لو كان يمسوا شعره من شعرك نخلف فيهم الطار واحد بواحد. Salut فيصل. فيصل، فيصل وين راهي؟ سيبها تما في la salle directement. راك sûr؟ Oui. خي انت اللي لازم تروح تجيبها، non؟ بصح تفاهمت معاه نلقاوها تما. شوف شوف، راك حاب تكمل معايا؟ Oui. Oui. La prochaine fois كي نقول لك روح جيب فايزه، روح جيبها نتايا، d'accord؟ بصح. بصح واش؟ Stop. T'as bien compris؟ Ciao. Dans 2 minutes لتحتها. عمري عمري. Ça fait 2 mois حنا نحوسوا عليك و la fille ما جبتهاش. خليني نهضر، خليني نفهمك. ما تحكي ليش، ما نحوش نفهم المشاكل هادو، ما يهمونيش مشاكلك. انا عطيت لك الدراهم والخدمة عطلت على جالك، على جالك الخدمة راهي حابسه، الدراهم ماهمش يدخلوا لي. C'est pas la seule affaire. اسمع شوف، demander لك حاجه، انسى الطفلة نرجع لك الدراهم. الله يعرف بلاك حلوة هادي. شوف، je veux rien savoir، عندك exactement 24 ساعه، سمعت يا ال mignon؟ عطيني 48، ما نقدرش دركا، الطفلة راهي واجدة، كلشي راه واجد. عندك exactement 24 heures. D'accord. Bon مالا العشية ان شاء الله. علاه ما تجيش؟ Non, impossible، ما نقدر، عندي خدمه. شنو faire؟ S'il te plaît, y a de la bonne musique كيما اللي تحبها. ولا غير عندي خدمه، عيطوا لي، لا غالب. Bah OK. À quelle heure تكملي؟ 8 heures. D'accord, à 8 تلقايني هنا نستنى. OK, allez, salut. Ah, la Racine, mademoiselle. Oui, s'il vous plaît. Ça vous dérange pas si Bien sûr. Voilà. وكما قلتي هاك اللي فات ما شفت les films صح طعمك بزاف، يعطيكم الصحة. Vous êtes très gentil. على خير. Salut. C'est waouh. وخرج عليك المكياج هذا. عجبك؟ هذا خدمت هذيك خطره. صح. هاوليك ال texte تاعك وخفي روحك شوية. OK, merci. OK, merci, d'accord. رانا هنا في قاعة عبد الحق بن حمودة، تبعوا معانا حفلة هايلة مع فرقة أنتيك فلامور تاجيدور سمايل لابغاوي على خلاص والله غير جبناه، شوف برا. Vamos a las 6:30. راح نمدوا لك الاسبقيه باش تبيع لنا les photocopieurs ميتا مدن الجزائر الوسطى، وان شاء الله نزيدوا نتعاملوا معاك باش نبيعوا المنتوج. تاع باناسونيك وديبلو. تفضل بين العقد. اخويا ان شاء الله نكون عند حسن ظنكم ونتمنى الخدمة تاعي تعجبكم. العقد ديالك وان شاء الله تكون بحسن ظن الجميع. اسمع، قلت لك انت ما تفهم والو، فوق قلت لك بلي ما تصيبوش هنايا، انت برك تحب دير واش كاين في راسك، هذا ما كان. كملت يا. شوف هاد لي مطر ماركت كتهضر بزاف بيديك وتحل بزاف في فمك ومش عارف كيفاش حبيت حبيت توصل دوك انت. بصح هي نهارك يا خويا، نهار شنو هي نهارك؟ يجي نهار و je vais m'occuper de toi، تسمع فيا. C'est la première et la dernière fois وين تزيد يدك عليا، تسمع؟ Autrement والله غير نمحيك. عندك زهر ما تموتش، وقول الكلب تاع المعلم ديالك الطفلة ما يديرهاش. Salut Roberto, ¿cómo está? Bueno, muchas buenas. Ça va? Allez, on va, on va. Ok, merci beaucoup. Allez, bye bye. Bye bye. Yeah. الو الخير، شكون؟ شفيق بكاشها رانا répétition في théâtre de Verdure. Bon, je peux laisser un message، نتكل عليك تلحقي لها message important يرحم باباك، c'est sérieux. لازم تعيط لي en urgence، d'accord؟ تعيط لي en urgence لل bureau ولا للدار. OK، على خير. وهنا مسيو رحيم؟ Oui. نشوفو. جوزي سير طون هنا كيجي. شوف ما تخسرش راسك، هكا روح جيبو وروح منا على 5 دقائق تولي في ال bureau، on va tout régler، d'accord؟ صح مساء الخير ساره. نعم نشرف فيه مسيو رحمن. تفضلي تفضلي اسمعي عليك. Oui ما عطاولكش السلعة، mais c'est pas vrai، mais انت حمار انت. دبر راسك، السلعة تخرجها من السما ولا من الارض. ايش تبو منا على ساعة في البيرو، راك تسمع؟ اسكت اسكت واسمع، راني نقول لك منا على ساعة نسحقك في ال bureau، d'accord؟ راني نشوف رضا بلي ما خلطتش واش قال عليك. على واش قال لك؟ غير الخير. Tu es très charmante. Et comme صاحبي مليح رضا، كي بدينا الخدمة كيف كيف وعاوني بزاف. تسمى نبداو بك، وأنا نشوف بلي لاباس، الدعوة تكون سهلة بيناتنا، راح نخدمو vraiment fort. أو جا. صحيح. ايوا، وكيفاش انت؟ البارح قدر يهرب لي صح، بصح ما تقلقش روحك كاع. J'ai un plan خير من هذا، خليني نكملو tu seras pas déçu. شوف، c'est la dernière chance اللي نمدها لك. روح شوف، تبعو، عطيلو دراهمو وبردو بردو. الو. نادية تما؟ شكون اللي يحوس عليها؟ انا نادية. اه نادر، اباك ما كانش، ça fait une demi-heure اللي خرجت واحد الخدمه. En fait نادر، شبيك؟ Ça fait 2 mois ما شفناكش. راك تعرف اباك بلي نادية في حالة، هاي مريضة، ما تاكل ما تشرب، غير تخمم. حياة، اسمعي، انا بالها بلي خدام، علاش راهي تقلق في روحها هكذايا؟ على بالك بلي نادية تحبك نادر. شوفي، en fait دوكا ما عنديش الوقت، راني هابط دوك son travail، الخدمة ديالها. En cas تليفوني لك قولها تسناني، OK؟ ما تنسايش. هاي دراهمك هاي. ليه؟ ياك على بالك بلي ما نقدرش نقتلك، انت rapide عليا. انا rapide بصح انت خداع. خداع. هاي جوجو. اسمعوا، فاهمكم عفسه قبلت ما نبداو، فاهمكم حاجة هكذا. انا راني حاب film style، ماشي فيلم قرعه، film style، film d'action choc، شغل حاجة dure هكذا، ماشي قراوج ولا Tom et Jerry، راكم فاهمين؟ فيلم عنده لا لا، حاجة style، حاجة جديده، nouveauté هكذا. واني نحب l'actrice principale اللي نحبها تكون top fort و kamikaze. واش نقولها دير؟ واش نقولها انا دير؟ ترمي روحها، تاكل الحجر. راكم تشوفوا هذاك السيد من تماك، من ال troisième. هذا ما كان. من ال troisième ترمي روحها. ها شكون يبدا؟ شكون فيكم تبدا الاولى؟ انا. راكي sûre؟ Certaine. راكي sûre بلي انت؟ يا اخي، وين راهو جونغار؟ وين راهو جونغار؟ من تما. اسمع، انا شنو نلعبوها بالك؟ علاه نتقعدوا؟ ايه، تما نحوس طفله، فهمتكم؟ طفله تاكل الحجر. ناكل البيطه. تاكلي كلش. كلش. تاكلي ال carrelage. مين داك؟ مين داك؟ اه. انا حبيت ندير حاجة fort هكذا، زمان كي يشوفوها genre كيفاش هاد السيد دار هاد الشيء، كون فاهمين؟ حبيت حاجة top choc، حاجة dure. واش حاسب روحك شمس كاميرون يا اخي؟ بوجغللو يا اخي. نادية هنا؟ نادية non، ما كاينش. شكون نتايا؟ انا نادر. اه c'est vous، واش راك؟ Bien. Ça va، ما عندكش راحت؟ على حسب واش قالت لي جات لك الخدمه، ماشي عندكم rendez-vous اليوم؟ يا اخي اليوم l'anniversaire ديالك، لا non؟ C'est vrai، نسيت. عندها بزاف ملي راحت. عندها يا ربي واحد من الساعة هكذاك، بالك même pas كاع. شوفي في ليكو صاير، كي تجي قولها تسناني، ما تبوجيش، OK؟ تقدر تروح ليها الخدمه، سير تلقاها تما. Merci. Et en fait Oui. Bon anniversaire. Merci. هنايا. واش يخدم؟ Ingénieur. Ingénieur؟ ما عندناش كاع الاسم هذا ingénieur هنا. متاكد؟ سبحان الله، انا عندي 20 سنة لهنا ملي نخدم لهنايا، نعرف كاع l'effectif، الخدامين كاع نعرفهم. كاين واحد عنده ça fait 15 ملي خرج retraite، يقولوا بن قاسميه، ماشي قاسميه، بن قاسميه. ما دير قاسمي، ما كاش. كاش هذا الاسم هذا. السيد هذا اللي قال لك يتمسخر بك. ها؟ يعطيك الصحة. الله يسلمك. علاش كذبت عليا؟ ماشي question كذبت عليك، ما حبيتش نقول لك وين راني نخدم. كنا ما fallait pas تجي لهنايا. نمشي انا. ما حيدك ما تنسنيش، ودوك تقول لي واش راك تخدم واش راك دير. نمشي انا s'il te plaît. حبط يدك. S'il te plaît. شنو نضربها تاع الهضرة هادي؟ شنو نروحو لها نصرف؟ انا حتى نضرب حتى تقول لي دوكا واش راك دير، نحوس نفهم. سي محمد من فضلك سامحنا منا، مادام كانت على العمل سامحنا من فضلك. راكي حابة تعرفي الصح، وشنو؟ الصح يوجعك. وشنو هي الخدمة تاعك؟ شوفي نادية، راح نقول لك واحد الهضرة اللي واحد ما على بالو بها. يما ما على بالهاش. كي كنت صغير كنت نحب بزاف الدراهم، نحب يكون عندي دراهم. كنت نحب نخدم n'importe خدمة، n'importe quel moyen طاح في يدي بلا ما نحوس نفهم. النهار اللي عرفتك واش قلت لك؟ كنت نخدم ingénieur. جبنا ربي. ما نخدمش ingénieur صح، كذبت عليك. الخدمة ديالي ما تشرفتش، c'est pour ça اللي خبيت عليك. حشمت نقول لك واش نخدم، خفت تكرهني. علاش واش راك دير؟ راك تسرق. أكثر من السرقة هاد الخدمة هادي. شوفي نادية، أنا إنسان ماشي مليح. أنا أكثر من voyou، العيوب تاع الدنيا كاع فيا. De préférence نساني. Malgré نحبك، malgré والفتك، c'est vrai نساني. أنا ما نستهلكش، نسالي واحد يدخل مني من فاميليا يقدر يعيشك bien يهنيك. بدر راك تطلب لي في المحال بعد ما والفتك راك تقول نسايني. انا ماني حابة نكمل حياتي معاك انت، وواحد ما يهمني، parce que انا دايرة ال voyou هذاك ماتك قتلته، وراك تبدلت بزاف، ونادر له قدامي هو اللي كنت دايرته في بالي. اسمعي c'est vrai تحب نتبدل بيك، سبا بيك، عرفت واش كنت ندير، فهمت كنتي ضربتيني بكف، وكنت كل ما نشوفك الكف هذاك يزيد يوجعني. بصح malheureusement ما نقدرش، الخدمة وين راني نخدم والعباد اللي راني نخدم معاهم c'est comme machine، ما يقدروش يحبسوا. الناس هادوما لو كان يشوفوك معايا يدوك، هاد العباد ما يفهموش، كل حاجة يشوفوها قدامي يدوها. C'est pour ça اللي كنت نتخبى عليك. Demander لك حاجة نساني، انا انسان ماشي مليح. تسمع انت ما هذاك راك تقول، من تقول لي باللي على جالك راني حنتبدل، ومن تقول لي خليني. نقول لك كلمة واحدة، كنت عييت نهار كامل انا نتخبى. بدر انا قبلت كيما راك. هنا هذا وين دخلت. ما كان والو، ما حتى حاجة. L'essentiel نتوما ça va؟ مليح بابا وماني كنت عليا فيها صابت روحها شوية. جوزها لك. على خير، تهلا في روحكم. الو ماما، واش راكي؟ Ça va très bien. على بالك بلي المدلعه تاكل. ما كاين والو، وبابا مليح. سلم عليه بزاف بزاف. تهلا في روحك. بسلامه. Au revoir. دوك واش راح ديري؟ واش راح ديري معنا دير؟ Normal. Normal. يكذب عليك ويتمسخر بيك normal. انت يا مهبوله. اسمعي، انا ماشي مهبوله، على بالي واش راني ندير، فهمتي؟ مانيش نرضع، مانيش طفله صغيره، مانيش نرضع في صبعتيا. على حسب ما فهمت انايا خلاص décidé تي بلي راح تعيشي معاه. اه décidé ت اني حنعيش معاه وانا راح نتزوج به. شبيك انتيا؟ خلي شوية طفله، وشبيك؟ ماكش شايفه روحك؟ علاش ماكش حابة تفهمي؟ نادر راهو حاب يتبدل. نادر تاع البارح ماشي تاع اليوم. وش راهو نادر تاع اليوم؟ طبيب ولا avocat ولا entrepreneur ولا انت تشوفي سراق خطاف قتال خرنا؟ هيا هضري وجبيني. ما على باليش وما نحاولش نفهم. ما تحوسيش تفهمي، عندك راسك يابس. انا نحوس نفهم، فهمتي ناديه؟ نحوس نفهم. l'avenir تاعك تهمني، فهمتي؟ نساش بلي انت يا اختي راكي تسمعي. لازم تعرفي كيفاش تسيري، لازم تعرفي من تحت رجلك. شهرين ما بات ناديه، شهرين، واليوم جا قال لك خلاص ومازال كي لاصقه فيه. حبسي معاه، حبسي معاه. انا نقول لك انا اختك وعلى بالي، وانا حاسه بكل حاجة ناديه. على بالي بلي مش حتنجحي في حياتك، راح تخسري كل حاجة، تخسري اختك، تخسري مالك، وتخسري هو. حياتك راح تضيع ناديه، راح تضيع. كي تسمعي راكي في ال danger ناديه. كاين حاجة تقول لي بلي اختك راح تصرى لها حاجة ماشي مليحة. هاد الوقت واعر، فهمتي؟ هاد الوقت معمر بالمهابل، ما تقدريش تعرفي كيفاش طيحي في واحد يقدر يقتلك ناديه. باش حبيتي نهضر معاك؟ كيفاش حبيتي نهضر معاك باش تفهميني؟ انا نقول لك حاجة واعرة ما تقدريش تفهمي. نقول لك حاجة ناديه، اليوم راكي تهضري بقلبك، ما كيش تهضري بمخك. حيجي نهار وتفتني. ماذا بك ما تزيديش تدخلي روحك، فهمتي؟ ندخل روحي، حبيتي ولا كرهتي. Oui. هنا. أرى ال dossier. أبوك شنو هذا؟ contrat لازم العشية يتسينيا. طابيجي ماشي غدوة. Tiens، عيطوا لي باش ندير casting تاع واحد الفيلم. Imaginez في la piscine وين l'actrice principale تسوتي من troisième tremplin. ها؟ C'est extra. وهاد l'action elle est très importante في الفيلم. ما تمسخريش فايزة. عارف شنو troisième tremplin؟ Oui. C'est comme troisième étage. برك la différence c'est كي تسوتي من troisième étage تتكسر طيح، troisième tremplin c'est في la piscine، ما كي تنوجي في الماء. ما تعرفيش même pas تعوم. Bien sûr نعرف نعوم. لا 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 لا، ما تمسخر، اخطينا من هاد المهابل والله العظيم. معليش مهبل، c'est un film. شوف شفيق، انت في ال domaine تاعك شقيت وتعبت باش تسيني contrat مع les Espagnols. درك انا في هذا الفيلم لازم نسوتي من troisième tremplin باش نديكروشي ال premier rôle. والفيلم اللي انا رايح نديروه فيلم top، واحد كي يجي يشوفوه يشوف فيلم algérien. اسمعي، كي تكسري انت ومن بعد كيفاش؟ ما تمسخرش والله، ما تبيناش les réalisateurs هادو كاع مهابل على بالك. شوفي، على بالك علاش رانا كيف كيف، علاش راني معاك دوكا؟ Parce que تشبهي لي في حوايج بزاف، نحب bien l'ambition تاعك هادية. Mais وحدك ما تقدري ديري والو، يد وحده ما تصفقش. Alors وانا واش راني حاب dans tout ça؟ راني حابك تولي مرتي، وانا مانيش شايف مرتي تسوتي من troisième étage. D'accord؟ واش حبيت تقول بلي نحبس الخدمة ياك؟ ماشي نتمسخر فايزة، ما ماني نتمسخر. انا بالي je parle sérieusement، خدمتي je tiens beaucoup وما شكيت بلي يجي نهار وين نحبس. خطيك. On verra. مساء الخير. مساء الخير. C'est l'actrice Faiza? Oui. C'est pas vrai. Je peux avoir un autographe? Oui, bien sûr. C'est واسمك؟ Hakim. Je peux avoir un autre pour ma fiancée, Sabrina. Ok, Sabrina. C'est pas vrai. L'actrice Faiza هنايا. مقبلونا مع ma fiancée، هي ماشي هي، هي ماشي هي. Voilà. صح. Vraiment يعطيك الصحة. الله يسلمك. Vraiment حبيت نقول لك تعجبيني بزاف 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 بزاف. راك نتبع كاع واش ديري. Les films تاوعك، les clips تاوعك. كاش منها كاع. Ça va شوية. Oui, ça va, oui, ça va. هنا toujours في البلاد. وكل خطرة وين، des fois هنا، des fois لهيك، على بالك خدمنا شوية مخلطة. كل ما نسمع فيلم ولا كليب نبوانتي. ثاني خلاص ما راطي حتى حاجة. شفت كاع les films تاعك، كاع les clips تاعك. Vraiment حاجة روعة كاع. Surtout الفيلم تاعك ال dernier هذاك. اه très bien, ça fait plaisir. Vraiment عباك ال dernier film هذاك تاعك اسمو هذاك، ما كاش من عباك. Déjà مانيش مامن بلي صح راني مع فايزة l'actrice algérienne هنا. اه oui, ça va, راك branché. تعرفي وين يبدا كاش فيلم كاش كليب راني مبوانتي حتى نخلص. Surtout كي تكوني تمشي، surtout المشية تاعك عينيك صالور لا عينيك نحبس كاع انا صاي دفريني كاع راني hors de moi. وانا ما نعجبكش. اسمح لي خويا. ما شريتش في فين معاها. اسمح لي، c'est juste pour l'autographe برك يا اخي، c'est pas méchant. ما شريتش معاها في الفيلم، ما نسينيش اوتوغراف. يا اخو ما شفتكش في الفيلم معاها. Sûr sûr ما شفتكش في الفيلم. شفاق. Non. ليش رحت فيها؟ ما شفيتش عليا، ما ماشي الفيلم تاعك غير تكذب. واش ننسى اللي لعبت معاها في الفيلم تاعك؟ شافي على هذيك la scène كي كانوا قاعدين في restaurant. ما كانش هاد la scène، واش من فيلم هذا قبل؟ وجا واحد بدا يديرونجي ويقلق ويغنجق ويعيط ويهدر ويبلبل. شايف بنادم جا قلاله، جا شغل خسر لهم كاع الكوستو. ما دار بالك la suite كيفاش؟ فهمني في هاد la scène تاع هاد الفيلم. ما دار ما عليه الماء شغل هكذا. شفيق شفيق. هيا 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 شبيك ما عليك. شفيق s'il te plaît، علاه شفيق s'il te plaît. شفيق. زال ما ندارتش. علاه ديري هكا؟ بلاش. لا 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 لا. الو فايزة. الو تسمعي فيا؟ انا شفيق. على بالي بلي راكي زعفانة، mais fallait pas تروحي من تخرجي من restaurant. و c'est la troisième fois اللي نعيط لك للدار. Tu veux pas décrocher علاش؟ حر عليا. شوفي اختي، راني مقلق وحاجه vraiment très urgent. راني حاب نشري deux billets لتونس، s'il vous plaît. استنى نشوف لك. غدوة كاين mais en première classe. معليش. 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 Les passeports ديالك؟ Passeport من بعد نجيبهولك، اليوم نجيبهولك passeport. تقدر تريزافي حتى العشية، mais حتى 6، ما كنتش حتى 6 تروح بلاصتك. Le nom ديالك؟ Voilà، نادية بن شيخ. واللي معاك نتايا؟ نادية قاسمي. صحيح اختي، صح نتكل عليك، صح. وين جابك؟ كيفاش جابني؟ جيت نشوفك. والبارح علاش رحتي؟ ها؟ نسيت البدلة اللي درتها لي قدام الناس. وهذاك جان واش دارلك باش نضربو؟ وهذاك جان جاك normal؟ ماشيش قاعد يصمت ويدور. باقي انت اللي normal ياك. Demandé l'autographe، وين ال problème؟ صح، يا روح للطوموبيل ونهضر. نهضر معاك. ها؟ شكون هذاك؟ با يخدم معايا. راني هنا، انا نديك. Non, c'est trop tard parce que راهم جاو يدوني. Fallait pas faire واش درت البارح. On s'appelle. Ciao. او تبع فينا شافك على بالك. Bon, accélère, s'il te plaît. Jamais vu un patron كيما انا. راه معول عليا هذاك. هذاك اش حابس يا اخي، هيا امشي لها هيا، هذا هو لازم الطبيب هذا السيد هذا. ها واش فيه؟ لا فوما هابطك. وين فيا شفيق؟ Bon، شفيق انت. وش بيك بنت؟ كل ما درنا accident على جالك. Déjà علاه راك تبع فيا؟ يا قلت لك نتلاقاو من بعد. خلاص كملتي؟ خليتيني واقف مازال ما كملتش الهضرة وتروحي مع واحد جاي صوني لك ما على باليش منين لقيتي هذا. Tu sais très bien بلي c'est un collègue de travail. انا واش نكون؟ شفيق fiancé تاعي. شفيق fiancé تاعك، شفيق fiancé تاعك ما تخليش واقف مازال ما كملش الهضرة. Alors دوكا راكي تبوسي فيا باش نضربك انايا. وين حبيتي نلحقوا؟ Bon, c'est pas la peine ما تعيط parce que c'est ta faute. كان ما سمرتنيش البارح في الليل وخليتني à 11h30 du soir وحدي، كان ما عيطنيش يجي يديني. والبارح علاش راك روشيتي لي في وجهي؟ Parce que الليل كاع وانا ندير في les cauchemars، parce que انت cauchemar. انا cauchemar؟ ايه انت cauchemar. ما على باليش بك. على بالك علاش جيت الصباح انايا؟ علاش؟ ها؟ جيت مع البارح حبيت نقصر معك، حبيت نشوفك على البارح pour m'excuser، mais انتي ما خليتيليش كاع الوقت، خليتيني واقف ورحتي مع ما على باليش ال collègue تاعك هدايا. Bon شفيق، s'il te plaît. واقيل دوك عندك خدمة. Oui. تروحي معاك انا؟ ها؟ روحي. روحي خلاص روحي. شفيق، s'il te plaît. تي خلاص روحي معاه ويستنى فيك، روحي تخدمي خدمة تاعك. شوفي نقول لك واحد الحاجة، من هنا ساعة كي سمعي، من هنا ساعة عندك خدمة، كملتي الخدمة مازال ما كملتيش ما على باليش، نجي نرفدك ونروح ونقصروا bien، نقصروا bien البارح والصراحة واليوم صباح كي تسمعي. على ساعة؟ على ساعة. اوا على ساعة كنت زعما كملت، عندي خدمة شفيق. قلت لك ما على باليش بالخدمة تاعك. OK d'accord، OK chef. صح. Je suis désolée. شنو نحس بروحو هدايا؟ شوفي اليوم انا جوزها فايزه، mais la prochaine fois لا خلينا نحفسو على راسو، سمعتي؟ وشكون انت باش تهضر هكذا؟ تفسنا على راسو، الله لا يوصلك. Bon شوف يرحم بابك ما تزيدش تهضر هكا على mon fiancé، فهمت؟ ما نعاودلكش. N'oublie pas, je suis pas ton chauffeur انا تانيك ها؟ T'es pas mon chauffeur. انت شكون قال لك روح تديني؟ انا عيطت قلت لك روح جيبني. هذا راني نهضر معاك، réponds. Bon عندنا كليب نديروه، راه رايح الحال، alors s'il te plaît démarre. يبات كيما هادو تبات يصرح على روحو انا. تزيد كلمة نهبط درك. Ça va ça va. Alors راه رايح الحال، قلع. واش راك تسنى؟ قلع. عيط وعيط لينا در وقال لي جيبي ال passeport. توصل هذا ال passeport او معول يروح لتونس يديني معاه. رايح لتونس انا واش دخلني؟ في لي باليسة تاعك معاهم. منك ساعة رايح لتونس. علاش ما تفهميش كي نهضر؟ ما قلتلكش راني رايحة مع تونس، قلت لك باك بلي قال لي جيبي ال passeport وهذا ما كان. وعلاش هو رايح ويديك معاه؟ كي سقسيتو ما قاليش. ابا كان حاسه كلي كاين كش حاجة ماني فاهمه والو. وكان جيتي في بلاصتي انت واش ديري؟ انا ما فهمتلكمش نتوما الزوج، غير كيما قالك خطيني قيلي جرتي انا انسان تاع مشاكل، ودوكي تليفوني لك يقولك مشي تجي معايا لتونس. C'est pas normal. هاد ال voyage هدايا ماشي حيجوز على خير. هاد ال voyage هدا ماشي تاع تحواس، تاع هربه. حاجة واحدة اللي عرفتها نوقف معاه هذا مكان. من لو كان اني حابة نجبد روحي ce sera trop tard ما نقدرش. شنو c'est trop tard؟ شنو هادي c'est trop tard هادية؟ فهميني واش راكي تخبي ناديه؟ راني حاسه بلي كاين كاش حاجة فهمتي، parce que انتيا راكي خايفة، انا راكي تباني بلي راكي خايفة انا فهمتي. نقول لك حاجة، تبي تاخدي رايي ما تروحيش معاه، خليها يروح وحده. Musique. Stop Jeff, c'est bon hein. Faiza. Oui. C'est bon pour le premier couplet. On va essayer le deuxième. هكذا. صح شباب، صح خويا. فايز داخل. راهي en tournage على بالك، ما تقدرش تجيب دوكا. راه يطلع، راه. شبيك تعيط؟ راه يطلع. C'est bon, hein, Faiza. C'est bon. C'est bon. Jeff, روح le deuxième couplet. C'est bon. Ok, c'est bon. On va commencer, hein, tout de suite. فايزة، كاين شفيقة في ال couloir يحوس عليك، باين بلي مقلقة. ما كاينش منها. مايا، 2 minutes دوك نولي. ما تطوليش، ها. Bon. شو المسخرة هذا؟ واش لختيك؟ نارتي وعجبك الحال؟ تحكي حياتك في ال journal، راكي فرحانة و normal bien. شبيك يجي عندي زعما؟ انا انت يعرفوك، انا ما يعرفونيش. اه خلاص، وقت انت ما حبيتش. ما حبيت وما نفهمش. وين ال problème؟ جا كيف journaliste. هو ال problème؟ la vie privée تاعك و la vie privée تاعي حطيتيها في ال journal وتقولي لي هو ال problème؟ شبيك؟ جا journaliste دار لي interview normal. على باليش ب journaliste، واش حكاية هذا المفروش هذا؟ شاركي في الفيلم، انسان رائع وما على باليش. اه انت من تاني. واش بيك معاه؟ حبيت نفهم واش بيك معاه. العقل هم يسمعونا. ما على باليش بيهم، ما على بالي بحتى واحد. العقل. ما نهدرش بالعقل. شفيق، ما تعيطش. واحد هنا. اطلقني، tu fais mal. مازال ما كملش. شفيق، اطلقني. كي نكمل بعد روحي. شفيق. تسمعي. اطلقني يدي، tu fais mal. نقول لك واحد الحاجه، أنا صبرت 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 بزاف، ça y est كرهت، ودوكا اليوم نفروها. واش حبيت تقول؟ واش حبيت نقول؟ يا تجي معايا يا تروحي معاهم هما، ولا رحتي معاهم هما انسى شفيق. مالا روح. نروح. أنا رايح. شحال من كتاب قريتو، شحال من حكاية حكاولي، مجرب اللي سقسيتو، سطر فارغين خلاولي. ما عرفت طريق للشمس والورد في الربيع بالي، من دار اللي حبس دار اللي بعد ولالي. شحال من كتاب. وراهي فايزة؟ عصام، روح حوس عليها. Bon, دوك نبداو. Allez, tout le monde en place. مازال ندير الامان في بنات اليوم، يعطوني من الدنيا مزيد امان فيهم. jamais ندير confiance في بنات اليوم، ويعطوني من الدنيا مزيد امان فيهم. بلعت الباب بيني وبينهم، نسيت تفاصيل فاصيل وده قريب. Stop, stop, Jeff. Bon فايزة، نقدر نعرف وش بيك وعلاش راكي تبكي؟ C'est bon, c'est bon. روح لل deuxième couplet. Bon فايزة، il faut تبسمينا شوية هكذا. Ouais, c'est bon. واش قلت لي عصام؟ فايزه وكان راكي عيانه. Alors نخدموا على غدوه ان شاء الله هكذا. OK, salut. الو فايزة. فايزة معاك غلط. اسمحي لي اختي، j'étais pris pour une autre. Oui, c'est monsieur عبدون. اه c'est bon، واش راك؟ لاباس؟ الحمد لله. عيطلك باش نحدد لك ال rendez-vous تاع غدوه مع مسيو حسيني، يكون vers les coups تاع 10h30 11h. يساعدك؟ OK، صح على فايزة. سمحي لي يا الدراري وكذا، ها حبوك يعشقوا فيك. فايزة تاع التلفزيون انت هي تاع الغناء والموسيقى و les films هكذا ياك، ماشي حرام عليكم؟ بنادم عاد ما يقدرش يتفرج في التلفزيون مع ولادو. لو كنت ريحي في دارك ماشي خير لك، وانت كنت شوية ماشي خير لك. بلع سي محمد واحد 25 برية بعثها للتلفزيون، y en a marre ما نقدرش نشوف التلفزيون مع مرتي وولادي. وكون عطا ربي لو كان راكي مستبيته وقاعدة في دارك، لو كان شتي راجل يسترك ماشي خير. محمد مرحبا، شوف قدامك. حبسني هنا نهبط. كيفاش؟ ما نحطكش يا سي. راني نقول لك حبسني هنا، انا هنا نهبط. زيدي تهضري، ارمي روحك، انا مانيش حابب. حابة تحبط، حبطنا كاع نحبط هنايا. فيك الروستين يا محمد، حبيته يا محمد زيد. اسمع، ما تدخلش راسك ما عرفت الطاكسي ديالي. هذا كاع على جالك انت يا حامي على النساء، حامي على النداء، نزوجها الشر انت، عاود نزوجها الشر. كيفاش؟ ضرب والله غنوريك لي طاكسي، والله غنوريك لي طاكسي. يا الطاكسي تاع الهم، الكورسه الكورسه ماشي خاصة. روح رياض الفتح، كاين défilé de mode في رياض الفتح. يا راوي يحكي حكاية بدأ تكون رواية في ليلة ما شفناها، في ليلة ألف ليلة وليلة، ولا انت بنت الغولة ولا ولد السلطان. هاجيتها ناديتها بينا بعيد مدى الدنيا، هاجيتها ناديتها، كل واحد منا بقلبه حكاية، كل واحد منا بقلبه حكاية. نروحو نقعدو لهاه ولا لهاه؟ Non, ça va. نقعدو منا؟ Oui. ماشي. Oui. سارة، واش فريتي ال contrat؟ Ça y est فريتها، سبحان الله كيما قلت لي خلاص. مالا عندك تشيبا صحيحة من عندي هكذا. عندي خبر واحد اخر. واش راك تقلقي فيها؟ واش كاين؟ شهرين انت تحوس عليه. شكون؟ نادير وحده معاه، على حساب الشوفه هذيك اللي شفتها في التصويره. Sûr نادر وناديه. حبسي ما تقطعيش حبسي. لقينا ناديه ونادر في l'hôtel Palace. Bougez، روح جيب طوموبيل وروح، ما تطولش، اجري. صار عسيهم مليح، بالك تخليهم يحسوا بلي حاجة راهي تعس فيهم. راكي تسمعي؟ ما تلاشيش les baskets، انا جاي دوكا. راني نستنى. تخبى عليا نادر، واش كاين في قلبك؟ واش يدور في عقلك؟ علاش ماكش حاب تفهمني؟ على بالي بلي كان رايحين لتونس ماناش رايحين باش نحوسو، كاين حاجة وهاد الحاجة هي اللي مقلقاتك. واش بيك؟ خلاص بديتي تخلقي فيها، على بالك. واش راكي تخمي دركا actuellement؟ واش قولي لي واش راه يدور في دماغك؟ ها نهضر معاك تقول قلت لك ما على باليش، انا نروحوا للقمر، نروحوا voyage، درتي لها ما على باليش. خلاص تقعدي لي دوكا هكذايا. ايه خلاص، un petit sourire، un petit sourire. هاي نروحوا voyage باش حطا حواسين غير انا وياك راس راس. ها سوسة تحط سوسة ولا شنو؟ صفاقس. نقعدو دوك هكذا تانيت. هاوليك برا، استنى هنا. واش ça va نادر؟ Ça va ça va. روح استناني لها دوك نجي. قلت لك روح استناني لها دوك نجي. ما تطولش. دير شكون هذا؟ شوفي ما تقلقيش روحك. فهمني شكون هذا يا؟ نهضر معاك. واش كاين؟ سكتي سمعي bien واش راح نقول لك. شوفي السيد هذا باش نحن واش صاري نادر؟ S'il te plaît نادية، اسمع مني نهضر، تبعيني bien واش راح نقول لك، OK؟ نادر مازال تكذب عليا، فهمني شكون هذا؟ نهضر معاك. اسمعيني نهضر مع السيد. شوفي نهضر معاه en cas كش ما صرا ولا تشوفي الباب اللي من اللور، الباب هذيك خرجي منها، ما تسنانيش، بالك تسناني خرجي direct. انا نهضر معاك راكي تسمعي؟ شوفي فيا شوفي فيا خلاص. En cas ما وليتش ديري bien في بالك، ديري bien في بالك بلي نحبك، toujours نحبك وما نساكش، وطلعي في روحك، OK؟ وليش ما تبكي، ما كان والو. مدام او جا ما رحنا صدقنا ما تلقاهاش. وش جيت دير؟ جيت ندي الطفلة. الطفلة ما ديهاش. شوف المهمة تاعك خلاصت، خلي الطفلة وروح سرع. شوف بالك تستر في يدك، فهمت؟ La première la dernière fois نسمعك تقول تجي دير طفلة. و déjà دوك نروح نهضر مع المعلم ديالك ونشوف هاد العفسة تاع تجي دير طفلة، بالك واحد منكم يروح يهضر معاها ولا كيش ما يدير لها، لخاطرش عينيه نتقبهم له، وراك تعرفني عينيه نتقبهم له. Déjà راك طولت، روح تهضر معاه، روح تهضر معاه. اسكت. طفلاي واجدة، علاش بعتهم لي انا عندي؟ كيفاش؟ حتى واحد. صح هكذا نتفاهموا. شوف، عيط لي لواحد منهم نتفاهم معاه bien comme il faut. كلاب. دوك نعيط له. روحوا يعيط لك، روح تهضر معاه. هيا امشي. روح. اطلقها. خلاص فايزة. Ça va؟ ها؟ تقلقش، الطفلة نجيبها. ما نسحقوش يهضر معايا في التليفون، فاهم؟ نسحقو ميت. ايه تشاو. واش خليك المعلم؟ مازال ما فهمتش. نهضر معاك. واش مازال ما فهمتش؟ راسك خشي انت. عرفتي؟ اطلقني، واش حوسوا عندي؟ اسكتي. ها انا حابين عندك، ها حوسوا عليك، فهمتي؟ علاش راكم تحوسوا عليا؟ اطلقني ما تهزنيش. parce que نادر خدعنا، خلصناه باش يجيبك، خدعنا بصح قدينا عليه، فهمتي؟ ودوك انت راكي في يدنا، تخدمي عندنا، فهمتي؟ نسي كلش، نسي نادر، نسي مالك، كلش نسي. ها ولازم تاخذي الراي كيما نقولوك ديري، لو كان تشغبي هاك ولا هاك نمحيوك، فهمتي؟ فاهمة شنو نمحيوك؟ نمحيوك. ها؟ مرحبا خويا، ça va bien؟ فاتي ça va؟ واش بيك؟ جاب لي ربي ça va pas. ها؟ نحكي لي خو واش كاين؟ حبيبك هنا. واش يا خو نهار ça va pas. هنا خو احكي لحبيبك، ما تكسرش كاع راسك. ما فهمتش والله ما فهمت. من البارح كنا عندك كنا نقصروا نضحكوا، كنا في restaurant نطلعوا في projet، نشوفوا البعيد l'avenir. fallait pas تضربها، fallait تهضر معاها، fallait تفهمها، parce que الضرب ما رجعش لتراك خويا، كذب عليك. فاهم اخو، كيف حبيتني نفهمها يرحم بابا؟ كنت نتصور معاه معنقها في journal، الناس قاعد تشوف، واش حب يقول انا وشنو خو؟ guignol انايا؟ لا لا ما تصورش معاها هكذايا. وقلت لها شحال من خطره، قلت لها خطيك خطيك خطيك، ما حبيتش تسمع، ما حبيتش تفهمني. لا غالب يا اخو، لا غالب، لازم نضربها. واش حبيتني نيرفيت ضربها. دوك واش ندير يرحم باباك؟ انت عندك l'expérience وتعرف واش لازمني ندير دوك. نقول لك واش دير لها، تروح شري لها bouquet de fleurs، قلعه ريحه، فهمت؟ Et c'est réglé. انا نقول لك نعطيك الرسمي كاع، روح ليها ننسى كاع، ما تحكيش كاع l'affaire هذيك، تم تريقلا المشكل كذا، تنسى كلش، نعطيها لك رسمي كاع، وخذ رايي وشوف وسيي. ها واش قلت؟ عفسه وزعما تفرع. رسمي كاع. ان شاء الله يا ان شاء الله. انت واش راك؟ Ça va؟ وين تروحي؟ وين؟ وين تهربي؟ هضري، ها؟ عاوزة تفهمي شكون حنا؟ دوك نقول لك شكون حنا. ها؟ قولي قولي، ها؟ توصلني. شكون ضربك؟ ضربوني شخص راهي. Heureusement que c'est pas grave. دوك بهادي la poudre بالعقل بالعقل تبرا ان شاء الله. ان شاء الله. C'est pas méchant. شفا عليك. اسمعي، روحي لهنا. Oui. شكون هنا؟ هنا. عرفتي الطفلة هذه؟ نعرفهاش. او تسكني هنا ما تعرفيهاش؟ نعرفها بزاف. وريت تشوف. نشوف دقيقة هذا مكان. تشوف. خلاص جبني ربي. تشوف ما قلتش لك نضرب. صاي خلاص على بالي شكون. اسمع شوف. شكون هنا؟ حوس عليها الفوق، حوس عليها. حوس الفوق، حوس. تهربي يا وين راكي رايحة وين؟ تهربي وزيدي تضربيني يا. تعرفيها؟ وش تقول لك؟ ما ادري. وش تقول لك؟ ها؟ ما ادري. وش تقول لك؟ تعرفيها؟ قبيحة؟ ما ادري. هايدا مال اختك ها؟ هربي. نكسروا عليها مالا. هادي جيبها. امشي. تعرف هذاك البنادم؟ من الجي. لا حسن ما المبنى وهنا قولوا راح بيشوف. هذه بلعي فمك عاودي روحي بلاصتك. ما نبلعش فمي. بلعي. لا لا ما تبلعهاش. مالك وعلاه جيت؟ واش ندير بختها؟ ونادير؟ نادير خلاص قلناه. شوف ما نسحقكش كان تعاود تولي لهنا تحت رجلك ما تجيبليش طفله، اسمع. وانت incapable. حابة تعيشي قولينا وين تدور اختك؟ وين تخدم؟ وين نسيبوها؟ dommage ما عندك الزهر. اختي عندها سمانه من راحت لتونس مع ال fiancé تاعها. نادر اسمع، الطفلة ما راح تقول لنا والو، نضيعوا في الوقت معاها. انا نولي لتما تجيب اختها حيه ولا ميته هكذا. D'accord d'accord. خلاص هنيت قتلتو. علاك حابة تقتليني؟ شوف رحيم مانيش متمسخه معاك، سقسيتك je t'ai posé une question, tu me réponds sur la question. خلينا من الهضرة ديالك. حط الشمس. بوزي ديالي وناشف، حبيت نشرب. نحيتك على الكحله، نحيدك انا نقول. تقدريش ديري عليا على بالك، خاطر انتيا وانا كيف كيف، تحبي المال، تحبي الدراهم، تحبي اللوكس، وهذا كاع كان يروح، ما تعودي والو، تعودي ضايعة، رجعي كيما زمان. تسمعي؟ Je m'en fous de ton argent. راحت لتونس، راحت مع صاحبها لتونس. اسمعي لي مليح واش راح نقول لك، لو كان نبعتك لطرف الدنيا وين واحد ما يشوفك، نبعتك في الصندوق تبعيها، قولي انا وراي اختك. دوك ما على بالكش وراي اختك، دوك انت اللي تموتي بلاصتها، ça va هكذا، انت اللي تموتي بلاصتها، وراي اختك، قولي وراي اختك. أين؟ كاع كلاب كيما راكم. ورا الاخر اللي كان معاه. يلا نمشي نروح نسلك اختك تبع. بركة علاش راكي تقتلي في روحك هكذا؟ انا نهضر معاك. علاش راكي تقلقي في روحك وتقتلي في روحك وتغبني في روحك؟ راني هنا قدامك، احكي لي واش كاين؟ واش صرا لك؟ راني هنا باش نقدر نعاونك نعاونك، ما كانش مشكل. بالك تحكي لي تخفي على روحك شوية. انا بالي بلي راكي تسوفري. انا كاع شغل la fiancée تاعي ضربتها حتى لدوك باش تكاكيت بلي ما نقدرش نعيش بلا بها وما نقدرش، ندمت quoi. بعد واش؟ بعد ما راني راح نخسرها. حنا هكذا les Algériens, on est des brutes, des agressifs، نفهمو غير بالضرب الضرب الضرب الضرب، وبعد نندمو نقولو علاش نديروها بيدنا ونقولو علاش. انا انت جاتك occasion راني قدامك، احكي لي ما كاش مشكل. وبالك هذوك الناس ما على بالهم يحوسوا عليك، باش نقدر نعاونك نعاونك، راني هنايا. ما تحكيش مع راسك، يلا ابكي ابكي ابكي، تنحي على راسك، ابكي ابكي قد ما تقدر. شوف فهمت واش راكي تحسي. على بالي بلي خسرتي بنادم عزيز عليك بزاف. على بالي بلي راكي مبحرة ما لقيتيش روحك. تا واش نديري في بالك بلي la souffrance هادي راكي تحسي بها حنا كاع رانا عايشينها. mais كاينه حاجة ما لازمش تلقي روحك، ما لازمش تلقي، كملي شدي هكذا. غدوه من غدوه tu seras plus forte avec cette souffrance اللي راكي عايشه فيها دوكا. غدوه تكوني plus forte، بالك تقدري تكوني فرحانة parce que الدنيا ما حبستش وما راحش تحبس. وهادو كاع حوايج نجربوهم في حياتنا وعلى بالي بلي شده وتزول، وهذا هو الشيء اللي يقدر يخليك غدوه من غدوه تعيشي كيما حبيتي انت، بالك كيما راه حابك تكوني. هذا اللي مات. انا كنت على بالي من الاول بلي كلشي بالهوا، بصح قلبي يحب يهوى قال بالك هذا هو. I'm going to tell you bye bye my love, bye bye. It's time to leave you. See me like my honey, you break my heart. I'm going to tell you bye bye bye. حبسي، قلت لك حبسي.